الاخوان، ال potager اللهم بارك ناضي، ماشي potager، المهم غير بلاكار، درت ضاله فوق من ضاله. المهم داك الشيء يجديك اللهم بارك. ولكن الحاجة اللي بغيت شي واحد يساعدني فيها في واحد المعلومة اللي هي مهمه، هو واحد لافابو ما ضربش تقريبا حتى 3 شهور ياك، هو الروبيني ديالو وخرج فيه داك الصداع. والله الاخوان خرج فيه الصداع، ها هو غادي يبان لكم، ها هو كنغسلو هنا. المهم الاغلبية كان كيقول لي راه غادي يسيح الماء، غادي يخرج الماء لتحت وكذا، حيت الطريقة باش غسلتو نقصتو في الحاشية ديالو. المهم غيكونوا الدراري شافوا الفيديو. ولكن المهم المعلومة اللي بغيت ندير هو هذا الصداع هذا كيفاش يمكن لينا نحيدوه، لا من اللافابو لا من الروبيني. اللي عارف شي معلومة ولا شي مادة اللي كتحيد هذا الصداع هذا يقولها لنا في التعليقات، الله يرحم لكم الوالدين. وتحياتي للجميع، كون يعاون ربي.